بنرجع على الاوتيل. اذا بتريدي عفوا سوسو كنت بدك تقولي شيء؟ بعدين لانه الصبايا ناطريننا وما بدي اياهم ينشغل بالهم علينا. اذا بتريدي استني شوي، بس شوي. سامي اذا بتريد ما بقدر استنى، خلص نحكي بعدين، يلا.